Bon، السلام عليكم. كما كنتم تشوفوا الناهر راني عادك نوجد نشري تاع الشهرزاد هذه. شريت تاع pistache. معكم السيد زين أصني من مدينة وهران الناير. كيف تشوفوا هادي هذاك ال premier tour شوية حلوة، شوية هذا الكوكو هذا تاع السكر مش عارف تاع الجوجلان، هذه تاع شهرزاد صغيرة كيما كنتم تشوفوا. ومازال ان شاء الله نزيدو نحاولو لها علام تاع اسبانيا، مازال ان شاء الله نستيكو لها غير الدعوة. السلام عليكم وتحية اليكم من السيد زين أصني من مدينة وهران، وشكرا.